السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غندير معكم الكوريجي ديال تي دي 3 ديال لي فونكسيون مع لي بروسيدور. مي افون قبل ما نبدا نذكركم غير بواحد الحاجه اللي شفناها، اللي هي ترانسميسيون باغ فالور و ترانسميسيون باغ ادريس، واللي باقي ما درتش عليها شي فيديو خاص. المهم نحاول نشرحها لكم دابا ابخي ندوزو للكوريكسيون. ملي كنهضروا على الفونكسيون البروسيدور قلنا اننا كنعطيو لها دي بارامتر باش تحسب لينا شي حاجه ولا دير لنا شي تريتمون. عندنا جوج ديال الانواع ديال الترانسميسيون، عندنا باغ فالور وعندنا باغ ادريس. ملي كنهضر على باغ فالور راه غير لا فالور كتكوبا، ما كيوقع حتى شي تغيير على البارامتر. ولكن باغ ادريس اي تغيير وقع على في الفونكسيون ولا في البروسيدور راه كيوقع حتى على البارامتر. باش نفهمو اكثر نشوفوا هاد ليكزامبل. دغيا واحد البروسيدور عطيتو اكس باغ فالور و y باغ ادريس، كيحسب ليا الكاري. ابخي جيت صوبت واحد الالغوريثم سميتو تيست ان ام دي فاريابل، ان القيمه 3 ام القيمه 4، ودرت كاري دو ان ام. ابخي طلبت منو يافيشي ليا ان مع ام. ملي غيجي افيشي ليا ان مع ام، اشنو غتكون القيمه ديال ان واشنو غتكون القيمه ديال ام؟ هنايا ملي ان درت اكس باغ فالور، اشنو غيدير؟ غياخد القيمه ديال ان غيكوبيها لاكس، غتولي اكس وغتسوى اكس فوا اكس اللي هي 3 فوا 3 9. ولكن القيمه ديال ان غتبقى فيكس، غتبقى فيها 3. ان اللي درت الايكغيك باغ ادريس بحال الا ام و ايكغيك بحال بحال، اي تغيير وقع على ايكغيك غيوقع على ام. دونك غتولي عندي 4 فوا 4 16. عقلوا غير على هادو، راه كاينين دي بروف اللي كيديروهم. ترانسميسيون باغ فالور البارامتر ما كيوقع عليه حتى شي تغيير. باغ ادريس اي تغيير وقع في الفونكسيون ولا في البروسيدور كيوقع حتى على البارامتر. داكوغ، دابا نشوفو التمارين ديال تي دي 3. الوغ اول تمرين écrire un fonction ou un procédure qui permet de afficher si un nombre est premier ou non. قلنا بلي واحد لو نومبر بروميي سيتادير ما كيقبل القسمه الا على واحد وعلى راسو فقط. بحال 3 مثلا كيقبل القسمه غير على واحد وعلى 3. بحال مثلا 5 كيقبل القسمه غير على واحد وعلى 5. هذا هو لو نومبر بروميي. الوغ باش نكتبو نعرفو واش لو نومبر بروميي ولا لا. وثاني قاعده خاصكم تعرفوها هو انه جميع الارقام اللي كيقبلوا عليها القسمه كتكون دائما صغر من ذاك الرقم على جوج. هادو جوج القواعد باش نحلو التمرين. الوغ نشوفوا الكيستيون الاول كيفاش حليناه. الوغ الاكزرسيس الاول الكيستيون الاول كتبنا حنا اختارينا البروسيدور سميناه بروميي. غنعطيوه واحد الفاريابل ان اللي هو باغ فالور. باغ فالور علاش؟ حيت ما غيديرش عليه يعني ما غيديرش شي تغيير على الرقم، فقط غيقول لي واش بروميي ولا ماشي بروميي. داكوغ. بالنسبه لي فاريابل غنحتاج اي مع بي. هذا اي غنشوف الدور ديالو، و بي واحد الفاريابل بولين حتى هو غنشوف الدور ديالو. في الاول بي غوسوا فغي، يعني نفترضوا باللي هو بروميي. هذا هو الدور ديال بي غوسوا فغي. سي انيغال 1 الا كان انيغال 1، بالنسبه لانيغال 1 حاله خاصه حيت واحد ماشي بروميي، ولكن ما نقدروش نشوفوا يعني ما كاينش شي رقم اخر نشوفوا واش كيقبل عليه القسمه. دونك حاله خاصه الا كان ان كيساوي 1 الوغ بي غوسوا فو راه ماشي بروميي. فان سي. ودابا غنبداو طون كو اي انفيريور ا ان ديف على جوج. علاش انفيريور ا ان ديف على جوج؟ حيت قلنا بلي جميع الارقام اللي كيقبل عليهم القسمه كيكونوا صغار من ذاك الرقم على جوج. هادشي علاش غنوقفوا في ان ديف جوج. وبالنسبه لديف جوج يعني لا ديفيزيون اونتي، بحال مثلا 7 ديف ديف جوج باغ اكزومبل شحال كتساوي لينا؟ ما كتساويش لينا 3.5، كتساوي لنا 3. يعني لا ديفيزيون اونتي كتاخذ غير لا بارتي اونتي. داكوغ. اي بي ايكالا فغي، يعني ومادام هو بروميي. هادشي علاش درت هاد الدور ديال هاد البوليان، باش اون فوا الا غير لقى كيقبل القسمه على واحد الرقم كندير بوغ سوا فو وكيخرج ليا من لابوك. ما كاين لاش نتريتي الارقام كاملين. داكوغ. دونك هنايا بديت من جوج حيت لو كا ديال واحد سي با لابين باش نتريتيها، راه جميع الارقام كيقبلوا القسمه على واحد. الا كان ان موديلو اي كيساوي زيرو. شنو كتعني ان موديلو اي كيساوي زيرو؟ يعني باللي كيقبل القسمه على اي حيت الباقي ديال القسمه ديالو زيرو. بي غوسوا فو، دير ليا بي فو راه ماشي برومي، غيلقى فو غيخرج من لابوك. ابخي كنجي كندير الكونديسيون ديالي عادي. الا كان بي كيساوي فغي كتب ليا بروميي، ما كانش كيساوي فغي كتب ليا نون برومي فقط. هادشي اللي كاين هنايا.
اولا الا درتي فونكسيون غدير هذا غوتورن فغي ولا غوتورن فو بحال بحال. شوفوا دابا الكيستيون الثانيه. بالنسبه للكيستيون الثانيه شنو مطلوب منا؟ الكيستيون الثاني كالكولي لا انيام بويسونس دان اونتيي ناتوريل، يعني غنعطيوك واحد اكس وغتحسب اكس اس ان وحتى ان غنعطيوه لك. ملي كنهضروا على اكس اس ان سيتادير شنو؟ راه اكس اس ان شنو كتساوي؟ كتساوي ليا اكس مضروبه في اكس مضروبه في اكس ان فوا. داكوغ؟ دونك نجيو لهنايا كيسيون الثاني. اختارينا الفونكسيون سميتها بويسونس اكس اونتي بار فالور و ان اونتي بار فالور، حيت ما كندير عليهم حتى شي تغيير، فقط كنحسبوا البويسونس وكنرجعوها. لو تيب دو غوتورن اونتي حيت لا بويسونس تاعها تكون دو تيب اونتي. الفاريابل اللي غنحتاج هو اي باش نخدم بلا بوكل ديالي. هنايا اول حاجه غندير لينيسياليزاسيون ديال بي، نسيتها غنبداها بواحد. قلنا دائما ملي كنخدموا البرودوي كنديروا لينيسياليزاسيون بواحد، لا سوم كنديروا لينيسياليزاسيون بزيرو. ابخي pour i allant de 1 à n faire p reçoit p fois x fin pour retourne p fin fonction. يعني الا دخل ليا مثلا لوتيليزاتور 3 مع جوج، اشنا هي 3 اس جوج؟ راه هي 3 فوا 3. هادشي اللي درت هنايا. داكوغ؟ شي حاجه اللي هي بسيطه ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. وكما العاده الا كان شي حاجه ما مفهوماش فقط كتبوها في لاباز ديال لي كومونتير وغنجاوب كل واحد. السؤال 3 permet d'avoir un nombre entier positif et afficher son image miroir. Exemple, le nombre est 3 5 2 4 on doit afficher 4 2 3 5. يعني كيدخل لي واحد الرقم وانا كنافيشيه بالعكس بحال الا كنحطو قدام المرايه. هادشي علاش تسمى اصلا هو ميغوار. شوفوا هنايا بالنسبه لا كوريكسيون كتبنا واحد البروسيدور سميناه ميغوار. غنطلب واحد الرقم ان اونتي بار فالور، ما غندير عليه حتى شي تغيير، داكشي علاش اختاريت بار فالور حيت انا غير غنافيشي الميغوار ديالو. لي فاريابل اختاريت غيكون عندي واحد اس اللي هو اونتي. ابري درت طون كو ان سوبيريور 10 فير لو شيفر غوسوا ان موان ان ديف 10 فوا 10. يعني باغ اكزومبل الا دخل ليا مثلا لوتيليزاتور الرقم مثلا 5432 اشنو غتكون كتساوي عندي السي؟ قلنا ان السي كتساوي القيمه القديمه ديال كتساوي ليا ان اللي هو شحال 5432 موان شنو ان ديف على 10. قلنا فقط كتحسب لنا غير البارتي اونتي يعني 543 فاصله جوج. قلنا ما كناخذوهاش كتحسب غير لابارتي اونتي بالنسبه لديف مضروبه في 10. الا ضربتها في 10 شحال غتعطيني؟ غتعطيني 5432 موان 5430 اللي كتساوي ليا جوج. ها انا تحصلت على هذا الشيفر. باش غنبدا اكريغ سي افيشيه ليا، ها هو غيافيشي ليا جوج. ابخي ان غوسوا ان ديف على 10 يعني هاد القيمه هادي هي اللي غنولي غنخدم بها. دابا القيمه ديال ان شحال كتساوي ليا؟ كتساوي ليا 543. وغنعاود نفس القضيه حيت ان كبر من 10 غندير عاود السي كتساوي ليا 543 ها هي ناقص هاد 543 ديف على 10 اللي هي 54.3. قلت كناخذ فقط لابارتي اونتي 54 مضروبه في 10 هي 540 كتساوي ليا 3. اكريغ سي افيشي ليا عاود 3. ها انا افيشيت عاود 3 وانا غادي انا افيشي عاود 4 وغانا افيشي 5. داكو؟ ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. نتمنى انها تكون واضحه، وكما العاده اي حاجه ما واضحاش فقط غير سولو وصافي. Calcule le PGCD ديال deux entiers strictement positifs en utilisant l'astuce suivante. Soustraire le plus petit des deux entiers du plus grand jusqu'à ce qu'ils soient égaux. يعني كنحسب ال PGCD اللي هو le plus grand diviseur commun القاسم المشترك الأكبر بالطريقة ديال لي سوستراكسيون سكسيسيف، يعني كنبقى نقص واحد من الآخر. بالنسبة لهنايا الطريقة باش كنحسبو هو كيكون عندي مثلا الرقم مثلا 13 مع مثلا باغ اكزومبل شي رقم مثلا باغ اكزومبل 5. 13 مع 5 باش نحسب البي جي سي دي دائما كندير الكبير موان الصغير. 13 ناقص 5 كتساوي ليا 8. ابخي كندير عاود الكبير ناقص الصغير 8 ناقص 5
كتساوي ليا 3. ابخي كندير عاود الكبير ناقص الصغير، 5 ناقص 3 كتساوي ليا 2. ابخي كندير الكبير ناقص الصغير، 3 ناقص 2 كتساوي لي 1. ابخي كندير عاود الكبير ناقص الصغير، 2 ناقص 1 كتساوي لي 1. وكندير 1 ناقص 1 كتساوي لي 0. ملي كنوصل للزيرو كنوقف، راه البي جي سي دي هو اخر رقم اللي هو هذا 1. دونك البي جي سي دي ديال 13 و5 هو 1. نجيو للالغوريثم باش كتبناه، نشرح لكم غير الطريقه ديال السوستراكسيون. دابا الالغوريثم واحد الفونكسيون سميتها البي جي سي دي، اكس اونتي اللي غنعطيه و ايغريك اونتي ياك. طونك اكس ديفيرون دو ايغريك، مادام اكس كيخالف ايغريك و اكس كيخالف زيرو و ايغريك كيخالف زيرو فيغ. علاش درت هاد القضيه ديال اكس كيخالف زيرو و ايغريك كيخالف زيرو؟ حيت بالبي جي سي دي ديال اي رقم مع زيرو راه هو داك الرقم، دونك حيدنا هاد لوكا هادي. ومادام طونكو اكس كيخالف ايغريك، باش مادام ما تحققش لي هاد الشرط، حيت ملي كيكونوا بحال بحال صافي كنوقف. داكوغ. الا كان اكس اللي هو كبر راه كندير اكس غوسوا اكس موان ايغريك، الا كان العكس راه كندير ايغريك غوسوا ايغريك موان اكس. هي هادي اللي شرحت لكم هنايا، دائما كنديروا الكبير موان الصغير. داكوغ. فان طونكو صافي سي اكس كيساوي زيرو، يعني في الاخر راه غنجبر هنايا واحد فيهم كيساوي زيرو كما جبرت هنايا، غنجبر زيرو في الاخر. في اكس كيساوي زيرو غوتورن ايغريك، رجع ليا ايغريك. سي ايغريك كيساوي زيرو الو غوتورن اكس. ونسالك البي جي سي ديالها بطريقه اللي هي سهله وبسيطه، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. داكوغ. السؤال 5، البي جي سي دي نيت، ولكن هاد المره بالالغوريثم دوكليد. بالنسبه للالغوريثم دوكليد راه قريتوه في الالجبر، الجبر ان الناس اللي داروا الالجبر راه قريتوا هاد الالغوريثم دوكليد هذا. هنايا كنبقاو نديروا القسمه الاقليديه حتى كنلقاو لو غيست كيساوي زيرو. داكوغ. المهم بالنسبه للالغوريثم دوكليد، الناس اللي ديجا قراو في الالجبر غيفهموا هاد القضيه هادي، الناس اللي ما قراوش ابخي ان شاء الله فاش تقراو هادشي غيجيكم ساهل. الفونكسيون سميتها البي جي سي دي اكس و ايغريك كما العاده، وانتي الفاريابل غنحتاج غير الاغ اللي هو زيرو. ابخي جيت لهنايا، حتى هنايا كيختلف لوكا، كنشوف شكون اللي كبير فيهم، حيت كنبقى ندير القسمه الاقليديه، ما غنديرش القسمه الاقليديه ديال الصغير على الكبير، كندير القسمه الاقليديه ديال الكبير على الصغير. دونك هنايا سي اكس سوبيريور ا ايغريك، الوغ ريبيتي لو ريست غوسوا اكس موديلو ايغريك. ابخي كندير اكس غوسوا ايغريك، ايغريك غوسوا، نديرو هاد لوكا مثلا ديال 13 مع 5. اشنو غتكون القيمه ديال اغ؟ هنا عندي هذه هي اكس وهذه هي ايغريك. اغ غتكون كتساوي اللي قلنا 13 موديلو 5، يعني الباقي ديال القسمه ديال 13 على 5 اللي هو 3، حيت 13 كتساوي ليا 5 فوق 2 10 بلس 3. داكور. ابخي غندير اكس كتساوي ليا ايغريك، يعني اكس غتولي القيمه ديالها 5 و ايغريك غتولي القيمه ديالها 3. اغ كيخالف زيرو، دونك غندير عاود اكس موديلو ايغريك، يعني 5 موديلو 3 اللي هي غتعطيني اغ كيساوي 2، حيت 5 هي 3 بلس 2. ابخي كندير عاود اكس كيساوي ايغريك اللي هو 3 و ايغريك كيساوي اغ اللي هو 2. كنعاود نفس العمليه، عاود اكس موديلو ايغريك 3 موديلو 2 كتعطيني 1. ابخي كندير عاود اكس كيساوي ايغريك اللي هو 2 و ايغريك كيساوي اكس، ايغريك كيساوي اغ اللي هو 1. كنعاود نفس العمليه، اغ كيساوي اكس موديلو ايغريك 2 موديلو 1 اللي هي 1. نفس العمليه ابخي غنخرج ليا 0 وغيخرج ليا هذا غوتورن اكس، القيمه ديال اكس غتكون كتساوي 1. البي جي سي دي هو 1. سينو يعني الا كان ايغريك هو اللي كبر من اكس كنعاودو نفس العمليه، فقط كنقلبوا الترتيب ديال اكس و ايغريك. المهم ردوا البال لهاد القضيه، راه دائما كنختاروا الكبير ماشي الصغير. هادشي اللي كاين في التمرين الاول. نشوفوا حتى التمرين الثاني، واخا الفيديو غيجي طويل شويه. المهم هذا الكوليجي ديال البروف جو بونس. وي فوالا. ونفس القضيه سواء نخدموا بطونكو سواء ريبيتي جوسكا، يعني راه ديجا قلناها في الدرس ديال لي بوكل ان اي حاجه كتخدم بهذه يمكن تخدم بهذه. L'exercice الثاني écrire un fonction ou un procédure qui permet de calculer la somme des éléments d'un tableau de réel de taille n. واحد الطابلو كيحسب لا somme ديال لي زيليمون ديالو. الوغ اول حاجه درنا فونكسيون سميناها somme table، كنعطيوها طابلو
كنديروش لاطاي ديالو غير باغ فالور، وكنعطيوه حتى لاطاي ديال الطابلو، كترجع لينا لا سوم غيل، حيت الطابلو فيه تيغيل لي فاريابل اي و اس. والطريقه باش كنحسبوا لا سوم العاديه، لا سوم في الاول غوصوا 0 بوغ اي الون دو ا انفير اس غوصوا اس بلس تي دي. هادشي راه ديجا هضرنا عليه، ديجا شرحناه شحال من مره، ماشي شي حاجه اللي صعيبه بالنسبه لا سوم. الكيستيون الثاني، كالكولي لو برودوي دي زيليمون بلاسي اونتر لانديس ان اي ام، يعني غيعطيك واحد العدد ان واحد العدد ام، وانت غتحسب ليه لا سوم ديال لي زيليمون ديال هاد الطابلو اللي محصورين ما بين ان و ان. نفس القضيه، كنديرو الديكلاراسيون عادي، كنعطيو ان مع ام. ابخي بوغ اي كيبدا ليا من ان حتى لام، البرودوي غوسوا البرودوي فوا تي، شي حاجه اللي هي ما صراحه ماشي شي حاجه، يعني شي حاجه اللي هي معقده. المهم نكتفيو بهذا القدر هنايا، ديجا الفيديو وصل ل 15 دقيقه، و ابخي نكملو تمام اخرين في واحد الفيديو اخر. مي افون الا بغيتو يعني نشوفو حتى الكوليجي اللي دار البروف ديالكم، ندوزو عليه بالزربه واش فيها شي حاجه مختلفه. هنايا فقط هو ما تريتاش لوكا ديال ان كيساوي واحد، خاصو يزيدها حيت الكا اكسبسيونيل. داكوغ. هنايا بالنسبه للبرودوي، البرودوي يخدموا بواحد لا ميثود اخرى ديال طونكو، نفس الميثود سوا بوغ سوا بطونكو، راه كيعطيو ميم ريزولطا. شوفوا نتوما اللي سهله بالنسبه لكم. هنايا بالنسبه للميغوار نفس القضيه، اكس مود ا، يعني كتعطينا ديجيك هنايا يا اما نخدمو بموديلو يا اما بديف. و جو بونس حتى هذه ديال البروف ديالكم راها ساهله، نشرحها لكم هنايا. كندخل مثلا واحد لو نومبر مثلا 5 6 جوج باغ اكزومبل، طونكو اكس كيخالف زيرو فيغ ا هو اكس مود 10، يعني الباقي ديال القسمه ديالو على 10، هذا القسمه ديالو على 10 هي 56.2، الباقي ديال القسمه غيكون هي هاد الجوج. انا راح تحصلت على الشيفر الاخر، افيشي ليا كتب ليا جوج، والقيمه ديال اكس غتولي هي اكس ديف 10 اللي هي 56. عاود دير لي عاود الباقي ديال القسمه ديالها على 10 اللي هي 6، عاود دير لي عاود الباقي ديال هي 5. يعني بانت لي صراحه ديال البروف ديالكم بلو افيكاس حيت صغيره. البي جي سي دي بنفس الطريقه باش درناه، سي ا ايكال 0 على البي جي سي دي هو با هو بي، سينو البي جي سي دي هو ا، فانسي اوتو البي جي سي دي. هادي صراحه ديال وي سي سا. طونك ا فوا بي ديفيرون دو زيرو، يعني ا ما كيساوي زيرو بي ما كيساوي زيرو. هادي صحيحه، يعني يا اما دير طونك اي كيخالف زيرو و بي كيخالف زيرو، اولا طونك البرودوي ديالهم كيخالف زيرو. الا كان البرودوي ديالهم كيخالف زيرو يعني راه بجوج بيهم كيخالفوا زيرو. هنايا بالنسبه للالغوريثم دوكليد، هنايا هو دارو غير لكا وحده، مي نورمالمون في الاول خاصك تحدد شكون الكبير فيهم، حيت لوغيس ديال لا ديفيزيون ديال ا على بي ماشي هي بي على ا، دونك خاصك ضروري تحدد الكبير عاد تخدم عليها. بالنسبه لليكزيرسيس الثاني تي، هنا يا اما كطلب من لوتيليزاتور يعطيك حتى لاطاي، اولا انت كتحدد لاطاي بهاد الفونكسيون اللي سميتها لونغور. هادي راه شي فونكسيون اللي كتحدد لنا لاطاي ديال الطابلو. داكوغ. وبالنسبه للاستوم نفس الطريقه، البرودوي حتى هو نفس الطريقه باش حسبناه. المهم هادشي اللي كاين بالنسبه للتمرين الاول والتمرين الثاني. بالنسبه للتمرين الثالث غنكتبوا ان الغوريثم برينسيبال اللي فيه هاد المنيو هادي، غنحاولوا نشوفوه في الفيديو الجاي ان شاء الله. وما تنساوش ديروا جيم للفيديو، وخليونا شي كومونتير وبارطاجيوه مع الناس اللي كتعرفوا. تهلاو في راسكم.